اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يضل من واليت، ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اكتب السلامة والعافية لنا يا رب العالمين. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام. اللهم إنا نعوذ بك من سيئ الأسقام.